ازيكم يا صحابي؟ قبل ما ابدا لو فايتكم اي فرض يا ريت تقوموا تصلوا، لان الصلاه اهم مني ومن اي حاجه مليون مره. وما تنسوش تصلوا على النبي عليه الصلاه والسلام. بيبدا فيلم الرعب مع بنت اسمها ميجان، وهي ماشيه في الشارع ومتوتره وخايفه، وبتدخل الغابه تقعد لوحدها وبتولع سيجاره وبتشربها وهي متوتره جدا، خصوصا بعد ما عرفت ان ابوها حالته الصحيه بقت صعبه جدا وممكن يخسر حياته في اي لحظه. وبترجع بعدها البيت وبتتخانق مع امها، وبتكون امها شايفه انها بنت مستهتره وسايباها تهتم بابوها لوحدها. فبتحس ميجان بالاحراج وبتطلع عشان تطمن على ابوها وهو نايم، وبتنظف ارضيه الاوضه بتاعته. فبتلاحظ وقتها كيس قماش تحت السرير وبيكون فيه اسنان بشريه، فبتخاف ميجان جدا وبترمي كيس الاسنان. وبتشوف بعدها على الكومودينو حاجات تانية كتير كلها شكلها مخيف جدا، وبتحس ساعتها ان في حاجه غلط، فبتقرر انها تخلص من الحاجات دي كلها. وفجاه بيصحى ابوها واللي بيكون اسمه روبرت، وبينادي باسم باربرا واللي بيكون اسم امها. فبتجري باربرا عليه وهي خايفه جدا، وبتعرف ميجان انها عامله جدول لمواعيد الادويه بتاعته، وجرعه المورفين بتاعته بتكون نص الامبول. فبتستغرب ميجان من امها لانها مش بتديله جرعه الدواء كامله، وبتستغرب اكتر لما بتعرف ان امها هي اللي كانت حاطه كيس الاسنان والحاجات المخيفه دي في الاوضه، لان في اعتقادها هي كده بتحمي روبرت من الارواح الشريره والمرض. وبعد شويه بتوصل ممرضه للبيت عشان تطمن على روبرت وتتابع حالته، وبتلاحظ ان باربرا مش بتديله جرعه الادويه كامله، فبتستغرب منها وبتاخد ميجان تتكلم معاها لوحدهم، وبتقول لها ان امها فيها حاجه غلط، وبتاكد عليها ان روبرت لازم ياخد الجرعه كامله، وان باربرا بتديله نص الدواء بس عشان يفضل ينادي عليها كل ما يحس بالم وتحس انه لسه عايش وبينادي عليها وعايزها. فبتستغرب ميجان من كلام الممرضه، لكنها مش بتستبعد ان ده يحصل لان امها باين عليها اتجننت فعلا. وفي اللحظه دي بتكون باربرا قاعده قدام سرير روبرت وبتلعب في شعرها، وفجاه بتشد جزء من شعرها بتطلعه في ايديها، وبتمشي بعدها الممرضه. فبتروح ميجان تتكلم مع امها وبتطلب منها تساعدها عشان تصرف على المشروع بتاعها، وبتكون عامله مشروع خيري لتعليم الاطفال اللي مالهمش اهل او المشردين. ولكن باربرا بترفض وبتقول لها ان كل الفلوس اللي معاها ضايعه على علاج روبرت، وبتلومها انها جايه تزورهم عشان محتاجه فلوس مش عشان تطمن على ابوها المريض. وبالليل بتقعد ميجان جنب ابوها عشان تراقبه، وباربرا بتنزل تتمشى بالعربيه شويه، وبمجرد ما بتركب العربيه بتطلع الخصل اللي قطعتها من شعرها الصبح وبتوصلها بمجموعه تانية من الخصل كانت قطعتها قبل كده. ووقتها بتكون ميجان في الأوضة، وفجأة أبوها بيتعب وبيفضل ينادي على أمها، فبتروح له ميجان وبتديله العلاج. وفجأة بيهدى روبرت وبينام تاني، وبتقعد جنبه ميجان وبتفتكر وهي صغيرة لما كان بيلعب معاها وبيهتم بيها، وبيطلب منها ما تزعلش لما يكبروا ويسيبوها ويمشوا. وبتكون ساعتها ميجان حزينة لأنها مش عايزة تخسرهم. وبتفوق ميجان في الحاضر ومش بتلاقي أبوها على السرير، فبتقلق عليه، وبيكون واقف ساعتها عند التسريحة، فبتروح له وبترجعه للسرير مرة تانية. وبعد شوية بترجع باربرا البيت وبتدي روبرت جرعة كمان من العلاج، ولما بتعرف من ميجان انها اديته العلاج قبل ما هي تديهوله بيتخانقوا هما الاتنين مع بعض، وكل واحدة فيهم بتلوم التانية انها اتصرفت من دماغها من غير ما تعرف انه خد العلاج ولا لا. وبالليل بيناموا هما الاتنين جنب روبرت في هدوء، ولما بتصحى ميجان الصبح بتلاقي ابوها مش بيتنفس، وبتعرف ساعتها انه فارق الحياة. فبتنهار وبتشوف باربرا وهي بتتعامل مع الموضوع ببرود، وبتتصل باربرا على شخص مجهول وبتعرفه ان روبرت خسر حياته ومستعد عشان يعملوا الطقوس السحرية. وبترجع تشرح لميجان كل حاجة، وبتعرفها ان صاحبتها وصلتها بساحر كبير جدا وعدها انه هيرجع روبرت للحياة من تاني، لكنهم محتاجين يخلوا الجثة في مكانها لحد بالليل. فبتتوتر ميجان ومش بتكون عارفة تعمل ايه بالظبط، لكنها بتضطر تسمع كلام امها وبتعمل كل حاجة طلبتها منها بالحرف. وبيظهر ان ميجان خايفة جدا لانها مش بتصدق في الدجل والشعوذة، وبتحاول تقنع امها ترجع عن اللي في دماغها ويدفنوا روبرت بشكل طبيعي. ولكن باربرا بتفضل مصممة على اللي في دماغها وبتعرفها انها واثقة في اللي بيعملوه ومتأكدة ان ده الصح. فبتتضايق ميجان منها وبتطلع تقعد لوحدها عشان تولع سيجارة وتفكر لوحدها بعيد عن باربرا. وفجأة بتتخيل ان ابوها بيتكلم معاها وبيطلب منها ما تضغطش على امها لانها حزينة وحيدة وما كانتش مستعدة انه يبعد عنها، وبيطلب منها تجاريها، وفي كل الحالات هي مش خسرانة حاجة في الاخر. وفعلا بتقتنع ميجان وبتقرر ترجع مرة تانية لامها، وبتقول لها انها موافقة تساعدها، وبتسألها ناوية تعمل ايه بالظبط. فبتعرفها باربرا انهم لازم يخلصوا من اي حاجة
حاجه في البيت ليها علاقه بروبرت، فبيشيلوا الاساس والكراسي والكتب وبيفضوا البيت كله من اي حاجه لمسها روبرت قبل كده، وبيطلعوا الحاجات دي كلها للجنينه، وبتبدا باربرا تولع فيهم زي ما طلب منها الساحر، وبتشوف صوره مع ميجان لروبرت فبتطلب منها تحرقها هي كمان، لان الطقوس ممكن تفشل لو فضل اي حاجه في البيت ليها علاقه بروبرت وهو عايش. فبتوافق ميجان وبتوعدها انها هتخلص من الصوره وهتولع فيها فعلا. وبالليل بيرجعوا هما الاتنين البيت وبيغيروا هدومهم وبيلبسوا هدوم غريبه لونها اصفر وموحده، وبيكون البيت من حواليهم فاضي وشكله مخيف جدا ومفيش غيرهم هما الاتنين وجثه روبرت. وبعد شويه بيوصل الساحر للبيت وبيكون راجل عجوز ودقنه طويله وشكله مخيف جدا، ومش بيتكلم ولا كلمه مع ميجان ولا مع امها، وبيفضل صامت ومريب طول الوقت. وبيقرب من ميجان وبيشم ريحتها بطريقه مقرفه جدا، وبيطلب منها تخلع الحلق الفضه اللي هي لابساه، وبعدها بيطلب منهم يغسلوا روبرت ويجيبوا جثته عبال ما يحضر للطقوس السحريه. وبتحاول ميجان طول الوقت ده انها تقنع امها ترجع عن اللي في دماغها قبل ما يفوت الاوان، وبتعرفها ان ابوها لو كان عايش كان مستحيل يوافق انها تعمل كده، خصوصا بعد ما بتعرف انها دفعت للساحر كل الفلوس اللي معاهم عشان يعمل الطقوس. فبتتعصب عليها ميجان وبتلومها لانها بقت ست مجنونه وكلامها ملوش معنى، ولكن باربرا بتتعامل معاها بكل برود وبتفضل مصممه على اللي في دماغها، وبتعرفها ان الوقت فات خلاص وما ينفعش يرجعوا خطوه لورا. وبيشيلوا بعدها الجثه وبيطلعوا بيها للصاله، وبيكون الساحر راسم دايره على الارض عليها طلاسم ورسوم مخيفه، وبيخليهم يحطوا جثة روبرت على الأرض في وسط دايرة الطلاسم، وبيقعدوا كلهم في وسط الدايرة. وبتقول باربرا لبنتها إن الدايرة بمجرد ما تقفل عليهم محدش هيقدر يخرج منها، وبتقول لها إن الطقوس بتتعمل على 3 مراحل اسمهم ال3 تضحيات، وكل مرة لازم يضحوا بحاجة لحد ما يوصلوا للتضحية الثالثة واللي هيضحوها وهم في عالم الأرواح، لأن الساحر هينقلهم لعالم الأرواح عشان يجيبوا روح روبرت ويرجعوها لجسمه تاني. وساعتها بيبدأ الساحر الطقوس السحرية بتاعته، فبيطلع خنجر صغير وبيطلب منهم يعيطوا، فبتعيط باربرا بسهوله وبياخد الساحر نقطه من دموعها على الخنجر، وبيطلب من ميجان تقلد امها لكنها مش بتقدر تعمل ده لانها خايفه ومتوتره جدا. فبيحط الساحر ايده على وشها وبيوريها ذكرى من الماضي لابوها وامها وهما بيتكلموا سوا، وبتعرف ميجان ان ابوها هو اللي منعها تروح لدروس الباليه اللي بتحبه لانه كان شايفه تضييع وقت، وخلاها تروح لدروس الشطرنج عشان تطور من ذكائها. وفي الوقت الحالي بتفوق ميجان من الذكرى وبتنهار من العياط بعد ما عرفت الحقيقه، فبياخد الساحر نقطة من دموعها على الخنجر وبيمسحها في قماشة عليها آثار دم، وبيحط القماشة على وش روبرت وبيقول لهم انهم كده خلصوا من التضحية الأولى، وبيجي الدور على التضحية التانية، فبيديهم الساحر حاجة عشان ياكلوها، وبمجرد ما بياكلوا الحاجة بيبدأوا يدوخوا، وبيبان ان الحاجة دي كان فيها مادة مخدرة. وبتكون التضحية التانية انه هيقطع صباع من ايد كل واحدة منهم عشان يفتح بوابة بين عالم البشر وعالم الأرواح. فبتوافق باربرا وبتخليه يقطع ايدها من غير اي مقاومة منها ومن غير حتى ما تصرخ، ولكن ميجان بترفض وبتفضل تصرخ لكنه مش بيهتم بيها وبيقطع صباعها. وبتلاحظ ميجان انها ما حستش باي الم وبتكون حزينه جدا انها خسرت صباع من ايديها. وبتشوف ساعتها الساحر وهو بيرسم بدمها على صدر ابوها طلاسم شكلها غريب ومش مفهومه، وبيطلب منهم يمسكوا ايد بعض ويفضلوا يرددوا ورا التعويذه عشان يفتحوا البوابه الزمنيه. وفجاه بيلف المكان من حواليهم وبيبان ان في ارواح وهو بيطيروا من حواليهم، وبينقلهم الساحر هم الاربعه لعالم الارواح، وبيكون المكان من حواليهم ضلمه وهادي بشكل مخيف. وبتشوف ميجان لحظتها ابوها وهو واقف بعيد عنها، فبتفضل تنادي عليه لكنه مش بيرد عليها، وبتكون هي الوحيده اللي شايفاه وعايزه تروح له، ولكن باربرا بتمنعها وبتحذرها تخرج بره الدايره لانهم موجودين في عالم الارواح وفي ارواح شريره في المكان ممكن تاذيهم، والدايره دي هي الحاجه الوحيده اللي حرساهم. وفجاه بتختفي جثه روبرت من على الارض وبيتحول الساحر لشكل مخيف جدا وكأن في روح شريره مسيطره عليه، وبيتسحب جوه الضلمه ومش بيكونوا شايفين مين اللي سحبه. فبتطلع ميجان صوره من جيبها وبيبان انها ما حرقتش الصوره اللي كانت معاها، مع ان باربرا حذرتها ان الصوره دي ممكن تخسرهم حياتهم. وبعدها بيظهر من الضلمه روبرت وفي كيان شرير بيتحكم فيه وبيفضل ياكل في جثه الساحر، وبتكون باربرا عايزه تروح له ولكن ميجان بتمنعها وبتقول لها ان ده مش روبرت وان الكيان الشرير واخد شكله عشان يضحك عليهم ويجبرهم يتحركوا ناحيته عشان يخلص عليهم هم كمان. ولكن باربرا مش بتكون مهتمه بحاجه غير انها ترجع جوزها للحياه مره تانية، وبتلاحظ انه
يتغذى على الدم، فبتجرح نفسها وبتنادي عليه عشان يقرب منه، لانه لو دخل دايرة السحر هتكون فرصتهم عشان يخلصوا الطقوس السحرية ويرجعوا كلهم لأرض الواقع. وفجأة بيتحرك روبرت ناحيتهم وبيكون عريان ومش لابس اي حاجة، وعينيه مبرقة وشكلها مخيف جدا، وعلى وشه اثار الدم من جثة الساحر. وبيفضل يقرب من باربرا لكنه مش بيدخل الدايرة وبيرجع للضلمة تاني. وبتحاول ميجان توقف النزيف لباربرا، ولكن باربرا مش بتكون مهتمة بأي حاجة بتحصل حواليها، وبتفضل تقرب من روبرت لحد ما بتعدي من دايرة السحر اللي بتحميها. وساعتها بيسحبها روبرت جوه الضلمة، وبيظهر بعدها آثار دمها على الأرض. فبتنهار ميجان بعد ما خسرت أبوها وأمها، وبتقع على الأرض جوه الدايرة، وهي بتتمنى إن حد ينقذها أو تحصل معجزة وترجع لحياتها الطبيعية مرة تانية، لأن باربرا هي اللي خططت لكل ده من الأول. وبعد شوية بتطفي الشموع، فبتولعها ميجان مرة تانية وهي خايفة من الضلمة. وفي اللحظة دي بتشوف مجموعة من الزومبي وهم ماشيين من قدامها، ومحدش منهم بيتكلم ولا حتى بيقرب منها ولا من الدايرة، وبيفضلوا ماشيين من حواليها وكأن محدش فيهم شايفها أصلا. وبتفضل هي واقفة مصدومة في وسط الدايرة، وبعد كام ساعة بتكون انهارت ومش قادرة إنها تستحمل أكتر من كده. وبتسمع أصوات مخيفة من حواليها، وبتشوف خيال لكائن شرير، فبتفضل تصرخ وبتطلب منه يبعد عنها. وفعلا بيختفي الكيان الشرير من قدامها، وبتفتكر وقتها إن باربرا قالت لها إن في تضحية ثالثة لازم يعملوها عشان يرجعوا لعالم البشر. فبتقرر إنها تقطع صباعها زي ما حصل في التضحية التانية، ولكن المرة دي مفيش حاجة بتتغير، وبتفضل تقطع في صوابعها على أمل إن التضحية تتم وترجع للحياة من تاني. وفجأة بتسمع صوت جاي من تحتها، فبتبدأ تشيل الألواح الخشب من تحتها، وبتلاقي نفسها رجعت للبيت بتاع أهلها من تاني، لكنها بتتصدم إنها رجعت للماضي، وبتكون عايشة جوه ذكرى ليها وهي صغيرة، وأبوها بيتكلم عن الحياة وإزاي تعيش لوحدها بعد ما تخسرهم هما الاتنين. فبتنهار ميجان وهي شايفة أبوها قدامها، وبتمسكه وبتفضل تنادي عليه، وبيظهر إنها موجودة معاه في الواقع، لأن آثار الدم بتاعتها بتعلم على وشه، ولكنه مش بيحس بيها وكأنها مش موجودة. وبيكمل كلامه مع النسخة الصغيرة منها، وفجأة بتتعاد الذكرى من أول وجديد، وبيقف أبوها مع النسخة الصغيرة منها يكلمها عن المستقبل. فبتسيبهم ميجان وبتدخل البيت، وبتشوف ذكرى تانية لأبوها وأمها مع بعض، فبتحاول إنها تتكلم مع أمها على أمل إنها تلاحظ وجودها، ولكن باربرا مش بتكون شايفاها ولا سمعاها. وميجان بتفقد الوعي، ولما بتفوق بتلاقي نفسها في عالم الأرواح مرة تانية، وبتكون لسه موجودة جوه الدايرة، وبتشوف قدامها باربرا بشكلها المخيف بعد ما تحولت لكيان شرير هي كمان. فبتقرر ميجان تضحي بكل حاجة، وبتلوم باربرا لأنها السبب في كل حاجة بعد ما قررت تلجأ للسحر. وفعلا بتنفخ ميجان التراب السحري من حوالين الدايرة، وبتختفي هي وباربرا. وهنا بيخلص الفيلم. بيبدأ الفيلم بواحد لابس قناع وبيعذب شخص، وبيقول له انه خلاص فاز في الجولة الأخيرة، وبيطلب منه يختار صندوق من الصناديق اللي قدامه، وبيقول له انه المفروض يسحب الخيط عشان يفوز بالجايزة، بس في خيط واحد بس هو اللي صح والباقي غلط، وانه لو سحب الخيط الغلط هتنتهي حياته. وفعلا الراجل ده بيشد الخيط، بس بيلاقي بندقية في الصندوق، وبيضربوا صاحب القناع وبيخلص عليه. وبعدها بنروح ل4 صحاب طالعين سفرية سوا، وبيوصلوا على المكان، وبتقول لهم واحدة منهم واسمها ميليسا ان المكان حلو قوي. فبيرد صاحبها جيمس بهزار وبيقول لها انه دفع فلوس كتير في المكان ده. وبتكون معاهم صاحبتهم انيتا، وكمان صاحبهم ماتيو اللي بيقول للبنتين انه هيجيب بدالهم الشنط هو وجيمس. فبيقول له جيمس ان المفروض هم اللي يشيلوا حاجاتهم ويكون في مساواة بينهم عادي، مش عشان هم بنات هيساعدهم. بس ميليسا وانيتا ما بيعلقوش على كلامه، وبيسبقوا ماتيو وجيمس وبيدخلوا. وبيقول جيمس لماتيو ان الرجاله الطيبين هم اللي بيخسروا في الاخر، فبيستهزأ ماتيو بكلامه. وبعدها بيقعدوا يهزروا وياكلوا ويلعبوا سوا، وبالليل بيقعدوا يتكلموا. وبيكون جيمس عايز يلعب معاهم لعبة الصراحة، فبترفض انيتا وبتقول لهم انها مش عايزة تلعب. فبيتضايق جيمس وبيقول لهم انه مستضيفهم في بيت والده، والمفروض يوافقوا على طلباته وما يعترضوش على حاجة. فبتقول لهم انيتا انها عملت الأسوأ في حفلة تخرجها في اللعبة دي، وبتوافق يلعبوا. بس ميليسا هي اللي بترفض بعدها، وبتسأله هل لو هي ما وافقتش تلعب اللعبة دي هيطردها من البيت. فبيتضايق جيمس وما بيردش عليها، وبتتضايق انيتا وبتقول له ان شخصيته وحشة وان اي شخص هينتقده لو حكى له اللي بيعمله. بس فجأة بيسمعوا صوت غريب وبيستغربوا وما بيبقوش عارفين الصوت جاي منين، وبتطلب منهم انيتا انهم يبلغوا الشرطة. فبيستهزأ جيمس بكلامها وبيقول لها انهم مش هيعرفوا يبلغوا لانه مجرد صوت سمعوه. فبتتضايق انيتا وبتطلب منه يتعامل معاها كويس، بس جيمس ما بيردش عليها وبيسيبهم وبيطلع يشوف الصوت ده جاي منين. وفجأة بتتقفل اللمبة لوحدها، فبيتخض جيمس وبيطلب من ماتيو يشغلها، وبعدها بيروح يشوف الصوت كان جاي منين. بس بتظهر ميليسا فجأة وبتخضه، فبيصرخ، بس بيسمع جيمس الصوت تاني، فبيمسك الكشاف وبيتحرك تاني، بس ما بيلاقيش حاجة برضه. وبعدها بيقعدوا هما الأربعة وبيلاقوا كاميرا وبيستغربوا وبيحاولوا انهم يشغلوها بس ما بتشتغلش، وبيلاقوا شرايط فيديو
وبيكون جيمس عايز يشغلها، بس بتطلب منه انيتا ما يشغلهاش، فبيتضايق وبيقول لها انها بتخاف من اي حاجه، فبتتخانق معاه وبتقول له انه مش هيعرف يتحكم فيهم وان مفيش حد بيحبه وانهم عايزين يخرجوا معاه عشان والده غني بس، وبتكسر انيتا شريط الفيديو، فبيطلب جيمس انها تخرج من البيت وانه مش عايزها معاهم، وبيقعد يزعق وبيصرخ جامد، فصاحبهم ماتيو بيحاول يهديه، فبيقول جيمس لانيتا ان والدتها هتموت قريب وانها مش هتزعل حتى عليها، بس ما بتردش عليه انيتا وبتسيبه وبتطلع، وبعدها بيروح ماتيو لانيتا وبيلاقيها بتعيط، فبيحاول يهديها بس بتقول له ان اللي قاله جيمس عنها صح، وان فعلا والدتها هتموت قريب وهي مش هتعرف تعمل لها حاجه، وانها حاولت تجيب فلوس العمليه المره الاولى بس مش هتعرف تتصرف في الوضع الحالي، وانها بدل ما تقعد معاها سابتها وسافرت معاهم، فبيحاول ماتيو يهديها وبيقول لها انه فرحان انها جت وقضت اليوم ده معاهم، وانها مش انانيه وشخصيه كويسه، وانها افضل شخص هو عارفه، فبتقول له انيتا انها لو كانت شخص كويس كان زمانها فضلت في البيت جنب والدتها وما جاتش معاهم، وفي التوقيت ده بتروح ميليسا تخض جيمس، وبعدها بتقول له انه ضايق انيتا بكلامه وما كانش ينفع يقول لها الكلام ده، وبعدها بيقعد ماتيو ينظف ويرتب الدنيا، وبيلاقي الكاميرا اشتغلت لوحدها فبيستغرب، وبيلاقي كمان الباب اتفتح لوحده فبيتخض، وبيطلع يشوف لو في حد بره البيت بس ما بيلاقيش حد، وبعدها بيروح يصحي انيتا من النوم بس بتكون فاقده الوعي، وبيروح يشوف ميليسا وبيلاقيها مغمى عليها برضه، فبيصرخ وبينادي على جيمس بس ما بيردش، وفجأة بيظهر شخص وراه وبيحقنه في رقبته، بس ماتيو بيحاول يتماسك وبينزل بسرعه من على السلالم وبيجري وبيقعد ينادي على جيمس بس مش بيلاقيه، فبيطلع بره البيت يجري لكن بيقع على الارض في الاخر وبيغمى عليه، وبعدها الاربعه بيكونوا في مكان غريب ضلمه، وبتفوق انيتا اول واحده فيهم وبتستغرب وبتحاول تفوق الباقي، وفجاه الدنيا بتنور وبتظهر كاميرا بتصورهم، وبتكون رقبتهم مربوطه بسلاسل بتكهرب، وبيظهر الشخص صاحب القناع اللي ظهر في الاول خالص واللي اسمه باري، وبيجيب الكاميرا وبيحطها قدامهم وبيقفل الباب وبيطلع، وبعدها بيقعد قدام المرايه وبيظبط نفسه، وفجاه السلاسل بتكهرب ماتيو وجيمس وبيحاولوا يفكوا السلاسل دي بس ما بيعرفوش، وبيجي لهم باري صاحب القناع وبيتكلم قدام الكاميرا كانه بيتكلم للجمهور، وبيقول انه معاه مجموعه متسابقين والمفروض واحد فيهم بس اللي هيفوز، وبيبدا يعرف كل واحد باسمه، وبتستغرب انيتا انه هو عارفهم، وبيقول لهم باري ان هيكون في واحد فايز بس في اول لعبه هيلعبوها، وبيرجع يتكلم قدام الكاميرا كانه بيتكلم للجمهور، وبيقفل نور الاوضه تاني وبيسيبهم، فبيقول جيمس انه ممكن يكون مقلب معمول فيهم، فبتقول انيتا انه مستحيل هيكون مقلب وهيأذيهم كده، بس جيمس بيكون مصمم انه مقلب وحد منهم يعرف بالموضوع ده من الاول، فبيسأل ماتيو لو هو اللي عارف بالمقلب ده، فبيقول له ماتيو انه ما يعرفش حاجه وبيتعصب، فبتقول لهم ميليسا انهم لازم يحافظوا على هدوءهم ويفكروا كويس هيطلعوا ازاي من المكان، فبيقول لها جيمس ان اكيد هي اللي عملت كده، فبتزعق له عشان يسكت، وبيرجع باري ليهم تاني وبيقول لهم انه خلاص هيبدأ الجوله الاولى دلوقتي، وبيشوف مين اللي هيبدأ، فبيعمل قرعه وبيقول لانيتا انها هتختار جايزتها لو هي هزمته في لعبه حجر ورقه مقص، وبيلعب باري بس هو اللي بيفوز عليها، لكن بيقول لها انه غش فهيعتبرها هي اللي فازت، وبيطلب منها تختار جايزتها، وبيحط بعدها ورقه في بق ميليسا وبتتعور، وبعدها بيضرب ماتيو بحجره وبيقص صابع جيمس بالمقص، وبتتصدم انيتا وبتتخض وبتقعد تصرخ، فبيطلب باري منها انها تقرب منه، وبيوجه ناحيتها المسدس وبتقعد تصرخ، فبيضغط على المسدس بس بيطلع منه شعلة نار بسيطة وما بتموتش، وبيقول لها انها محظوظة لانه اختار المسدس الغلط، بس بيضربها تاني وبيغمى عليها، وبعدها بشوية بتفوق انيتا وبتلاقيهم كلهم معاها في نفس المكان، وبيكون جيمس عمال يتحرك في مكانه، فبيطلب منه ماتيو انه يقف ويبطل يتحرك، وبتقول لهم انيتا انهم محتاجين يعملوا خطة عشان يهربوا، فبيقول جيمس انه كسب باعجوبة الجولة اللي فاتت، وانه مش حمل اي مجازفة تاني، وانه كفاية انه خسر صبعه، وبيقعد جيمس يشد في السلسلة اللي حوالين رقبته جامد، وبيظهر باري صاحب القناع تاني وبيعرفهم على الجولة التانية من اللعبة واسمها عجلة الألم، وبيقول لهم ان احيانا الاشخاص بتكون انانية وما بتكونش عادلة، وان الشخص اللي بيعمل الغلط ما بيحصلوش حاجة، وان حد تاني هو اللي بيتأذي مكانه وبسببه، فبتقعد ميليسا تعيط وبتقول له انها عايزة تمشي، فبيقول لها ان هو كمان عايز يمشي زيها، بس خلاص مصيرهم بقى مربوط ببعض، وبيقول لهم باري انه هيدي 3 اشخاص منهم فرصة، ودي جولة زيادة عشان يخرجوا من المكان، وان بس مطلوب منهم يعترفوا بأسوأ حاجة هم عملوها، فبيبدأ باري بجيمس اللي بيرفض، بس بعدها بيغير رأيه لما باري بيضربه، وبيقول له انه كان شارب في يوم وعمل حادثة بعربيته، بس والده هو اللي طلعه منها من غير ما يتسجن، فبيقول له باري دي مش أسوأ حاجة ممكن يعملها، وبيضربه تاني، فبيقول له جيمس انه موت واحدة في حادثة العربية دي، فبيطلب منه يعرف اسمها، فبيقول له جيمس انه ما يعرفش اسمها، بس باري بيضربه فبيضطر يقول له اسمها، وبعدها صاحب القناع بيسيب جيمس وبيروح لأنيتا، ولما بيسألها عن أسوأ حاجة عملتها بترفض تقول له، فلما بيضغط على رقبتها بحديدة بتقول
بتقول له انها عملت صفحة على الانترنت عشان تدفع تكاليف عملية والدتها، وبعدها سكتت. فبيسيبها باري وبيروح لماتيو، واللي بيقول له انه بينصب على الناس عن طريق النت، وانه نصب على شخصين كبار في السن عشان ياخد فلوسهم. وبعدها بيروح لميليسا وبيقول لها انه واثق انها عملت حاجة وحشة هي كمان. فبتقول له ميليسا انها عملت صفقات مشبوهة عشان تجمع فلوس، وانها كانت مسؤولة عن مأوى للكلاب، وباعت كلاب منهم بفلوس كتير لراجل بيدرب كلابه على المصارعة. وبعدها بيقول لهم باري ان في حد فيهم ما قالش الحقيقة كاملة، وعشان كده مش هيسيبهم يمشوا. وبيختار ميليسا عشان تلعب عجلة القلم، وبيطلب منها تلف العجلة، وفعلا بتلفها وبيظهر لها لعبة. وبيطلب منها باري انها تطلع على مكان عالي شوية وتمسك كاميرا وتتفرج فيها على الصور وتقول اسماء البلاد اللي هتظهر لها. وفعلا بتشوف ميليسا صور في الكاميرا، وبتكون اول صورة لبرج ايفل، فبتقول له انها باريس. وبعدها ميليسا بتحرك الصورة التانية وبتكون نيويورك، لكن بعدها بتشوف الصورة التالتة وبتقول اسم البلد غلط. فبيطلب صحابها من باري انه يديها فرصة تانية كمان، وبتقول له ميليسا انها محتاجة فرصة واحدة اخيرة، فبيوافق. وبتلف ميليسا الكاميرا بس بتطلع منها آلة حادة وبتعورها في وشها وبتقع على الارض، فبيتصدموا كلهم. وبيحرك صاحب القناع عجلة القلم تاني، وبيطلب من جيمس انه يعمل قرعة بالعملة المعدنية، وبيفوز جيمس فبيسيبه باري. وبعدها بيجي دور ماتيو وبيطلب من انيتا انها تضربه بالشنيور في ودنه، فبترفض. فبيهددها باري انه هيموتها لو هو اللي عمل ده بنفسه. وبتقعد انيتا تعيط، بس المهلة اللي مديها لها صاحب القناع بتخلص، فبتروح تضرب ماتيو بالشنيور. وبعدها بيسيبهم صاحب القناع لوحدهم وبيروح الأوضة التانية، وبيحط شريط الفيديو مع باقي الشرايط اللي عنده. وبعدها بيرجع لهم تاني وبيطلب منهم يقفوا، وبيتكلم للكاميرا وكأن في جمهور بيتفرج عليه، وبيسقف وبيطلب منهم يسقفوا لنفسهم، وبيقول لهم انه متحمس للمرحلة الجاية، وانه هيسأل سؤال واحد واللي هيجاوب صح هو اللي هيفوز. وبيسألهم ايه اكتر جزء في جسم الانسان ممكن يوجع اكتر، فبيقول له ماتيو ان الراس هي اللي بتوجع اكتر، فبيقول له ان اجابته غلط. ولما بيسأل ميليسا بتقول له ان ركبتها بتوجعها جامد، فهتقول الركبة. وبعدها بتقول له انيتا المعدة هي اللي ممكن توجع اكتر، وبيقول له جيمس العضلات. فبيقول لهم باري ان الرقبة هي اكتر جزء بيوجع في جسم الانسان، وان مفيش حد قال الاجابة الصح. وبيبدأ بميليسا وبيخلص عليها، وبيشد جثة ميليسا على الارض بعد ما موتها وبيطلعها بره الأوضة. وبعدها بيروح الأوضة التانية وبيشيل القناع وبيعور نفسه في وشه، وبعدها بيلبس القناع تاني. وفي الوقت ده بيحاول جيمس يكسر السلاسل اللي في ايديه، وبيقعد يقول لهم انهم كده هيموتوا واحد ورا التاني. وبيرجع لهم صاحب القناع تاني وبيفرجهم على فيديو قديم لواحدة بيعذبها، وبيروح لأنيتا وبيشيل القناع بتاعه وبتتعرف عليه وبتقعد تعتذر له، بس ما بيقبلش اعتذارها وبيرجع يلبس القناع. وبيسألوها ماتيو وجيمس لو تعرفوا، فبتقول لهم انها كانت شغالة زمان في البرنامج اللي هو بيقدمه. فبيقول لها جيمس ان هي السبب في كل اللي هم فيه ده، وانها السبب في موت ميليسا. وبيحاول ماتيو يدافع عنها، وبتقعد تفتكر انيتا اللي حصل زمان لما كانت قاعدة مع واحدة صاحبتها وبيتكلموا عن باري، وانه كان متهم انه اعتدى على واحدة بس طلع براءة من القضية. وبتقعد تدافع انيتا عنه وبتقول انه ممكن يكون مظلوم. فبتقول لها صاحبتها ان لو حد بلغ عنه هياخد مبلغ كبير جدا. وبيظهر باري في الوقت ده وبيروح يكلمهم وبيشجعهم وبيقول لهم ان البرنامج من غيرهم ما كانش هيبقى حلو. وبعدها بيجيب تورته لانيتا وبيحتفل بعيد ميلادها، بس بيحط ايده على كتفها فصاحبتها بتزعق له. وبعدها صاحبتها بتقعد تلح عليها انها تبلغ عنه انه بيتعدى على الستات، وفعلا بتروح انيتا تبلغ عنه. وبعدها بنرجع للواقع وبيقول جيمس الباري انه هيساعده وهيوقف معاه لو عايز يعاقب انيتا على اللي هي عملته، وانهم مالهمش ذنب. وبيقول له انه لو خرجه هيضمن له ان والده يساعده، وان علاقاته كويسه جدا وهيقدر يرجعه لشغله تاني، وان الامور ممكن تتصلح. فبيقول له باري انه مش هيقدر يخليه يستعيد حياته وعيلته وشغله زي ما كان. وبيرفض باري عرض جيمس، فبيتعصب جيمس وبيضرب باري وبيوقعه على الارض وبيحاول يضربه جامد، بس السلاسل بتكهربه وبتكهرب ماتيو وانيتا. وبعدها بيروحوا للجوله الاخيره سوا، وبيقول باري لانيتا انه في مفتاحين والاتنين هيخرجوها من المكان. وبيقول لها باري انه حط مفتاح في بطن ماتيو ومفتاح في بطن جيمس، وانها المفروض تختار تموت مين عشان تجيب المفتاح ده. فبتضطر انيتا تاخد السكينه وبتتحرك ناحيه الاتنين، فبيطلب منها جيمس ما تموتهوش، وفي المقابل هيخلي والده يديها كل الفلوس اللي هي محتاجاها عشان عمليه والدتها. فبتتحرك انيتا ناحيه ماتيو، بس قبل ما تموته بتتحرك ناحيه جيمس وبتموته وبتاخد المفتاح من بطنه، وبتحاول تفتح الباب بس ما بيفتحش. وبيقول لها باري ان الابواب مغناطيسيه وما بتفتحش بالمفتاح. وبيقول لهم
لهم ان دي اخر مرحله، وان اخر واحد هيصمد منهم هما الاتنين هو اللي هيفوز. وبيمسك ماتيو السكينه وبيقرب من انيتا، بس بيقول لها انه بيحبها وبيموت نفسه بدالها، فبتنهار انيتا وبيغمى عليها. وبعد ما بتفوق بتقوم تغسل الدم اللي على وشها وايديها وبتروح لباري وبيقول لها انها خلاص فازت بالجايزه، فبتخاف وبتطلب منه انه يخرجها، وهي هتعترف انها كذبت واتبلت عليه بخصوص موضوع الاعتداء عليها. فبيقول لها باري انه كان شخص كويس وهي اللي ضيعت حياته، وبيطلب منها تسحب خيط، فبتقلق بس بتسحب الخيط وبتظهر تورته قدامها، بس فجأة بتزقه وبيقع على الارض وبتحاول تهرب، بس بيجري وراها وبيرجعها تاني وبيطلب منها تاكل من التورته وتحط راسها عليها. فبترفض انيتا في الاول وبتكون حاسه انه هيعمل خدعه فيها، بس بتضطر في الاخر تحط راسها في التورته، وفجأة وشها بيتحول وبيكون في التورته مواد كاويه بتبوظ وشها، وبتقعد انيتا تصرخ وبيقعد جنبها باري وبيلبس القناع تاني وبيظهر له فيديوهات تانية وهو بيعذب راجل تاني وبيموته. وهنا بيخلص الفيلم. لو عجبك الفيلم ما تنساش اللايك الجميل يا رايق عشان بيفرق معانا جدا، واشترك وفعل الجرس عشان ما تفوتكش افلامنا، ولو حبيت تقترح فيلم نلخصه اكتبه على طول في الكومنتات. سلام.